انا وبزاف فرحانه يا انا وفرحانين ولادي. الله يرضي عليك، الله يسهل عليك، الله يعطيك صحيحتك، اللهم تعالى يدير لك طريق في الضيق، الله ينورك، الله ينور طريقك، اللهم تعالى يوقف معاكم، الله يسهل عليكم كاملين وليداتي، الله يرضي عليكم. مونديال العالم في نسخته العربية مختلف ومتنوع ومتفرد جدا، سواء على مستوى النتائج والمفاجآت الكبيرة أو حتى على مستوى الجماهير في الشوارع ومناطق الفعاليات وكمان في المدرجات. اتعودنا في البطولات الكبيرة نشوف زوجات وأبناء النجوم بيتصدروا مشهد الحضور العائلي، سواء في المباريات أو اللقاءات والحوارات، تلفزيون وصحف ومجلات. إلا إن منتخب المغرب، وزي ما أبهر العالم بمستوى كبير وتأهل تاريخي، كان المشهد الأهم والأكبر في مدرجات جماهيره أغرب وأجمل وأعمق، بظهور رائع وراقي جدا لأمهات نجومه بكل ما في دا من دلالات المحبة والإخلاص والبر والمودة. أنا فرحت لهم بزاف، ماشي غير الوالد، فرحت للدراري كاملين والجمهور كله اللي كان معانا، فرحت بزاف. أنا أول مرة اللي جيت باش نتفرج فيهم، أول مرة من اللي كان والد كيلعب ولا مدرب ولا، أول مرة اللي جيت من باريس حتى القطر باش إن شاء الله نساندهم ونكون معاهم، هادوك وليداته هو وليداتي حتى أنا، ربي عاونهم وربي يجيب لهم التيسير. فتلاقي دعوة الأم سر الأسرار في كل انتصار، وفرحتها في المدرجات بتدي لون مختلف جدا لطبلوه الاحتفال الجميل، وهنا على الراس قبلة امتنان وهناك أحضان نجاح بعد امتحان، والصورة بتقول كل حاجة وبتحكي رحلة بر وحدوتة عشق مش محتاجة عنوان. أبغيت نسلم على الوالدة، شوف كل شيء مرضات الوالدين الله أكيد. شوف تهلاو الوالدة ديالكم والوالدين ديالكم، وديروا النية، تهلاو في الناس، ديروا الخير والله ما يخيبكمش. ظاهرة جديدة فريدة أجبرت الكاميرات على تعقبها في كل مكان، وكرم من ربنا لمسيرة أبناء رفعوا شأن أمهاتهم وتباهوا كتير قوي بمشاوير كفاحهم. قبلة حكيمي على راس أمه بعد كل انتصار، رقصة بوفال مع أمه في الملعب اللي خطفت كل الأنظار، وإخلاص وتفاني في المحبة لدرجة لاعب زي حكيم زياش لحد اللحظة رافض يرتبط خوفا لتاخده مشاغل الحياة ويهمل أمه في لحظة. ويفضل نجوم المغرب يرسموا أروع لوحة عربية عبقرية في تاريخ المونديال، وتصحبهم في كل خطوة سلامة ودعوة أم من جوة أعماق القلب طلعة. سيرة ولدي الله يرضى عليك. بعد اللي عملتي أعمل إيه يوم في اللي وصلتيني، بعد اللي عملتي من حنانك من سمحتك الجنة تحتك ده اللي ربنا قال عليني. Thank you.